مساء الخير، مساء الانوار داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم جيت نشارك معكم الرفيسه ديالنا ولا التريد ديالنا، كل واحد كيفاش كيقول ليه. وهذا التريد ولا هذا الرفيسه غادي نديرها ب les pâtes ديال الفراشة. هذه ضروري من هذه اللي كتجي زوينة. عندي انا جوج باكيات، غادي ندير باكية وندير النص على حسب افراد العائلة، وانتم شحال بكم في الدار. عندي هذا الفروج هذا غادي نشرملو، وعندي هنا قبيطه ديال المعدنوس والقزبر وفيلات. هذا الفول هذا كاين اللي ما كيديروش، ولكن حنا كنديروه حيت هو كيختر المريقه وكيدير لي هذاك الرغه، كتجي ملبيه زوينة. وحبه ديال الراس ديال الثومه عفوا. عندي هنا العدس بعد ما غاسلاه هانتوما، وجوج وريقات ديال الرند، وعندي هنايا الحلبة ها هي كطيب. الحلبة كطيب ها هي، حيت وليداتي ما تيبغيوش الحلبة، غادي نديرها نصفيها منين طيب نديرها في زليفه ونحطها في جنب الطبلة، اللي بغاها يهز منها يدير قدامه، حيت حنايا كاين اللي كيبغيها وكاين اللي ما كيبغيهاش. وعندي هنا غادي ندير غير شي شوية ديال السانوج، حبه السوداء. وعندي هنا زعفران شعره، زعفران شعره. وعندي هنايا راس الحانوت مساخن. عندي هنا واحد شوية ديال الحلبة غير شوية. وعندي هنا الابزار وسكين جبير الخرقوم البلدي وشوية د المليحه والتحميره وثلاثة ديال الفصوص ديال الثوم. غادي نشرملهم دابا. هنا بسم الله، غادي نديرهم هكا ونشرملهم. ندير فيه هذا الفريرج نشرملو. اليدين بسم الله. غادي نجيب دابا هاد الفريرج هذا وغادي نشرملو. كتجي هاد الرفيسه هادي بهاد بلا ما طيبيه، بلا ما تطبطي، بلا ما كتجي هاد الرفيسه ولا اروع بهاد les pâtes ديال الفراشة. دابا غادي نديرو في الوجره ديالنا بسم الله. هكا غادي ندير هادشي اللي شاط. غندير زويته بلديه بسم الله، 8 كاس، حسبي كاس ونص، حيت الرفيسه راه كتبغي الزيت. صافي غادي نشحرها ومن بعد نضيف عليها العدس بعد ما غاسلاه، والفول والثومه وداك الحزيمه الربيطه ديال القزبر ومعدنوس. بعد ما تشحرت الفريج ديالنا غادي نضيف عليها العدس، وغادي نضيف عليه هاد الحزيمه ديال المعدنوس، وغنضيف عليها الثومه، وغادي نضيف عليه هاد الفويلات. دابا غادي نخوي عليه الماء طايب، الماء طايب ما يكونش بارد. بلاتي هانتوما بسم الله. دابا غادي نخليه على خاطر. ها الحلبة عندنا كطيب هنا، ها هي درت باكية ديال الفراشة ها هي، ودرت النص، ها هو النص على حسب افراد العائلة، وانتم شحال ليكم في الدار ديروا القياس ديالكم. يلا حتى يطيب الفريرج نحيدو ونرمي les pâtes ديالنا فراشه. بعد ما حيدت الفريرج ديالنا ها هو. دابا غادي نبدا نضيف، ها هي كتغلي، غادي نبدا نضيف هكا بحال هكا ونحرك. غادي نضيفها، ها هي غادي نضيفها كاملة، ورجع حيت شاده التليفون بيد وحده، ورجع معكم. ها هو الطبق النهائي. زوقته البيض بشوية ديال الشيه. ها هو الحلبة بعد ما سلقاها بشوية ديال زويته، شوية زويته بلديه ومليحه، اللي بغا ياكلها ياكلها. درتها في الاخر في الطبيسيل في زليفه. وجربوا هاد الوصفة والله ما تندموا، على حسابي والله ما تندموا. وبالصحه والراحة وحقكم في الجنة ان شاء الله. فيديو القادم مع وصفات اخرى جديدة. خليت لبنياتي ووليداتي راحة البال، الله يحفظكم وينوركم.